وكيدينين نصر الماء. هي راه قال لك الشياخه ما هياش طول العوام ولا رزه مع السلهام، الشياخه هي حكمه وتدبير ووعايه. وفي الفيديو اللي سبق نصر الرماق هضرنا على شكون هو شيخ الرماق، وفي هذا الفيديو راه غنهضروا على الدور ديال شيخ الرماق وسط الصياده. الشيخ الرماق كيكون هو الري، هو الشوار عن الصياده، وكتكون كلمته مسموعة وكيكون كلامه موزون وكيفارق ما بين الرماة بالحق، وهو اللي كيتكلف بحوايج ديال المصيد فحال الماكلة نهار المصيد، وكيعرف الرمى اللي غيكونوا معاه نهار المصيد واللي ما جاش كيسول عليه، وكيجمع الرمى ويلمهم مع بعضياتهم، واللي مقلق كيقاد ليه خاطرو، واللي مخاصم كيصالحو، وهو اللي كيقول للصياده منين يدخلوا ومنين يخرجوا للمصيد، وكيقول ليهم فين غيمشيو، وراه قبل ما يبدا المصيد كيدير الدعاء. وشيخ الرمى كيكون جايل وكيكونوا عارفين الناس، وما يخليش الرمى يخسروا الجرادي ولا الفارم ديال عوض الله الا دخلت ليهم الرنب، وهو اللي كيقاد الشاور ديال الصياده، كل واحد يقول ليه فين يمشي واش خاصو يدير، وكيصايب الخواطر في المصيد، ولا كان شي مشكل في المصيد هو اللي كيهضر وكيقاد. وهذا هو الدور ديال شيخ الرماق انس الرماق. وقولوا لينا واش نسينا شي حاجة في ال commentaire.